تخيل معايا كيفاش غادي تكون حياتك الا فقتي الصباح فتحتي عينيك ولقيتي راسك انت هو اخر راجل باقي عايش في هذه الدنيا. ولكن علاش البلان ما فيه هو انه وقعت حاجه خطيره بزاف في الارض، وهاد الحاجه مسحات كاع الكائنات اللي عندها الكروموزوم إيكغيك. يعني الذكوره كاملين غبروا من فوق الارض، سواء كانوا دراري صغار شباب ولا حتى شيوخه كبار. كل شيء مات لسبب مجهول، وفي الاخر بقيتي انت هو الراجل الوحيد على قيد الحياه. واش تقدر تشد في راسك في موقف بحال هذا؟ واشنو غادي يوقع في هذه الدنيا من بعد ما يغبروا الرجال؟ واش العيالات غادي يقدروا يهزوا المسؤوليه ديالهم وديال الرجال دقه واحده؟ قبل ما نعرفوا هذا الشيء كامل خاصنا نعرفوا بعدا هذه المصيبه كيفاش وامتى وقعت. في الحقيقه غير هذه شويه كانوا شي ترتيبات ديال واحد الاجتماع مهم بزاف في البيت الابيض، وكانت حاضره فيه جينيفر اللي هي قياديه في حزب المعارضه. ديك الساعه المساعده ديال جينيفر دوات معاها شويه، ومن بعد خرجت باش تلاقى مع صاحبها. لحد الساعه كل شيء كان غادي طبيعي وعادي جدا، وهما واقفين كيهضروا. دقه وحده بان ليهم واحد خينا جاي كيجري جهه الديبو. هما يخافوا يبعدوا من طريقه، ولكن في اللحظه اللي من بعد شافوا الملايين ديال الطوبات كيجريو في الارض. الاغلبيه كملوا طريقهم، ولكن بزاف منهم كانوا كيتقياو الدم وكيموتوا في بلاصتهم. المساعده ديال جينيفر وصاحبها ما فهموا حتى لعبه. وفي نفس الوقت لداخل في البيت الابيض جينيفر كانت كتهضر مع الرئيس. دقه وحده الرئيس بدا كيسيل ليه الدم من نيفو، وعنقه ولحمه كاع كحالو. وفي الثانيه هي الدم ومات حتى هو. هاد المره ماشي غير الرئيس بوحدو، بل كاع الرجال اللي كانوا جالسين دايرين بيه تقياو الدم وماتوا. واغرب حاجه في هاد الشيء هو انه هاد البلان ما موتش غير البشر، بل موت كاع الحيوانات الذكوره حتى هما. حتى في بوابه الهند في مومباي كانوا الجثث ديال الرجاله مرميين ومشتين، وبسبب انه الرجال غبروا دقه واحده من الارض الطيارات اللي كانوا في السماء بداو كيطيحوا وكيتهرسوا، والطوموبيلات في الشوارع بداو كيتصادموا بيناتهم، والنظام البيئي كامل ترون. ولكن حتى واحد ما كانت عنده شي اجابه، اي اجابه لهذا السؤال. في وسط هذه الكارثه جينيفر قدرت تشد في راسها وتعطي الامل للضباط اللي دايرين بها. ولكن المشكله الكبيره هنا هي انه كاع العيالات في العالم اللي خسروا رجالهم وولادهم كانوا حاقدين ومعصبين بزاف، ومن كثره الغضب بداو كيهجموا على المقرات الحكوميه. في هذا الوقت واحد الشاب سميتو يوريك كيفيق كان معاه واحد القرد من نوع كابوتشين، وهذا القرد حتى هو كان ذكر. ولسبب مجهول هما بجوج نجاو من هذه المصيبه، ولكن مازال ما عارفينش باللي هما اخر جوج ذكوره باقيين عايشين في هذه الدنيا كامله. المهم يوريك بدا كيقلب على صاحبته باث في الدار كامله ما لقاهاش، وملي حاول يتصل بها لقى التليفون ديالها طافي. دقه واحده يوريك سمع غوات ديال الناس في الزنقه. ملي سمع هذا الصوت خاف بزاف وبدا كيفهم باللي وقعت شي حاجه خطيره في العالم وهو ناعس. وملي حاول يعرف اش كاين عرف البلان اللي وقع في الارض. وبما انه هو والقرد ديالو هما الذكور الوحيدين اللي بقاو عايشين، فهذه كانت حاجه خطيره بزاف. وإلا خرج من الدار في هذا الوضع كانت تقدر تقلب عليه بالبلا. داك الشيء علاش بقى جالس في دارو ايام بزاف كيتسنى بات صاحبته ترجع. ولكن والو ما رجعاتش اصلا. قبل ما تقلب الدنيا كانت وقعت مدابزه كبيره بين يوريك وبات، ومن كثره الغدايد خلاتو ومشات. ويمكن هذا الشيء علاش ما رجعاتش. المهم بسبب جلاسو في الدار هاد الايام كلها الماء والماكله اللي عنده تقاضاو، وما بقى قدامه حتى حل من غير انه يخرج باش يدبر على راسه. وخلى واحد الورقه لباس كيقول ليها فيها باللي راه مازال عايش ومشى في حاله. من بعد ايام كامله الوضع برا كان مازال خارج على السيطره، والعيالات كانوا غاديين وكيرونوا ويكسروا فين ما مشاو من كثره الغضب. شي وحدين منهم داروا قبايل، وكل قبيله عندها رئيسه ديالهم كتمشيهم على الكانه ديالها. وفي وسط هاد الروينه جينيفر جابت واحد العامله سميتها ساره للبيت الابيض، وهذه كانت من اخطر العملاء في امريكا. جينيفر كانت بغات ساره تمشي تقلب ليها على بنتها هيرو وتردها ليها، حيت هيرو كانت قطعت العلاقه ديالها بامها جينيفر قبل ما ترون الدنيا. ساره مشات تقلب على هيرو، واخا هيرو كانت في واحد المخيم ديال اللاجئين وكتعاون الناس تما حيت هي مسعفه. في هذا الوقت عينيها جاو في واحد المراه، وملي شافتها بقى فيها الحال بزاف. حيت قبل ما ترون الدنيا هيرو كان دايره علاقه مع الراجل ديال هاد المراه، وبسبب واحد المدابزه بيناتهم هيرو طارت ليها المعزه وقتلات هذا الراجل قبل ما يغبروا الرجال. ولكن علاش هيرو كانت حاقده على هذا الراجل لهذه الدرجه غادي نعرفوا هذا الشيء قريب. المهم جابوا جيش ديال العيالات باش يسيطروا على العيالات اللي كيرونوا المدينه، ويوريك كان مخبي منهم ومشي الحركه بزز. وفين ما مشى كان كيخلي ميساج لباط كيقول ليها بلي راه مازال حي، حيت كان عنده الامل بلي راها مازال عايشه. وملي غتشوف الميساجات ديالو غادي تجي لعنده. يوريك كان ديما داير كمامه فين ما مشى، حيت حتى واحد ما عارف السبب ديال الموت الرجال، واش فيروس ولا شي حاجه. واحد النهار هو يكتب رساله لباط القرد ديالو نقص دقه واحده لواحد النفق ديال المترو عامر بالماء. ويوريك نزل موراه باش يقلب عليه، وبسبب النزله للنفق حوايجو تبهدلوا كاملين. واخا قلب بزاف ما لقاش القرد. دخل يوريك لواحد المصبانه دغيا باش يبدل حوايجو، ولكن قبل ما يبدل شافوه شي عيالات، وملي شافوه تخلعوه وهزوا عليه السلاح.
يوريك هدنهم بزز، وهما خلاوه يمشي في حاله وعطاوه حوايج وقالوا ليه يزيد بحاله، حيت عارفين الا تشد راه غادي يديروا عليه تجارب باش يعرفوا ماله هو بالذات بقى عايش. يوريك شكرهم وبدل حوايجه ورجع للنفق يقلب على القرد ديالو تاني. هاد المره من حسن الحظ ديالو القرد سمع الصوت ديالو ورجع لعنده، ومن بعد رجعوا للدار مع القرد. ولكن بالليل هو ناعس سمع الصوت ديال شي حد برا الشقه ديالو، هز القيطار ديالو ومشى جهه الباب. في دقه واحده دخلت ساره للدار كتقلب على هيرو، وغير شافت يوريك هجمات عليه وشداتو، وملي ركزت في الملامح ديالو ركباتو معاها في الهليكوبتر وداتو عند جينيفر. ملي جينيفر ويوريك شافوا بعضياتهم تصدموا وبكاو، حيت يوريك هو ولد جينيفر، وبسبب انه الرجال كاملين ماتوا جينيفر كان كيسحب ليها باللي ولدها حتى هو مات. مهم ساره مشات للدار ديالو حيت كان كيسحب ليها باللي هيرو خافت من هاد الروينه ومشات تخبى عند خوها. جينيفر ما قالتها حتى شي واحد باللي يوريك مازال حي، حيت الا ساقت الناس الخبار غادي يقولوا باللي هي ورا موت الرجال كاملين باش يبقى ولدها بوحدو اللي عايش. وباش الطيارين اللي جابوا يوريك في الهليكوبتر ما يعاودوها حتى شي واحد، ساره بقات حاضياهم وما خلاتهم يمشيو حتى لشي بلاصه. تما عطاو ليوريك بيت زوين ينعس فيه، ولكن حيت حس براسو بحال الا مسجون خرج من بيتو بالليل وشافتو مارلا مرات الرئيس اللي مات. مارلا كانت في واحد الصدمه كبيره من نهار مات راجلها، وغير شافت يوريك تبعاتو. ولكن قبل ما تقولها لشي حد ساره وجينيفر جاو وجمعوا البلان وقنعوا مارلا باللي هادشي غير تخيلات اللي شافته بسبب الصدمه. من بعد داو مارلا ومشاو، ولكن جينيفر فهمات باللي ما غاديش تقدر تخلي يوريك في البيت الابيض بهذه الطريقه، وبما انها كانت بغات تعرف على يوريك والقرد ديالو بوحدهم اللي عاشوا، طلبات من ساره تدي يوريك عند الدكتوره اليسون في بوسطن حسي مسي باش دير عليه ابحاث خفيفه بلا ما يسيق ليها الخبر حتى شي واحد، وهذا الشيء ما غاديش يضر يوريك. وفي نفس الوقت جينيفر غادي تعرف اش وقع في هذه الدنيا. ساره وافقات، غطات يوريك بمانطا في طوموبيل وداتو الهليكوبتر باش تسوقها هي، وكانوا معاهم دوك الطيارين ديال الهليكوبتر اللي جابوا يوريك في الاول. وفي الطريق الهليكوبتر اللي فيها الطيارين تفرقعات دقه واحده، يوريك تخلع بزاف، ولكن ساره كانت مهدنه وبارده حيت هي اللي فرقعاتها باش الطيارين ما يفضحوش السير ديال يوريك. من بعد واحد السفر طويل نزلوا يرتاحوا في واحد الغابه، دقه واحده ساره طلبات من يوريك يحيد حوايجه، هو استغرب بزاف ولكن هي كانت بغات غير تصبنهم ليه ماشي شي حاجه اخرى. ومن جهه اخرى هيرو كانت مقلقه حيت شافت مرات الراجل اللي قتلات في المخيم، داكشي علاش خدات صاحبها صام اللي هو متحول ومشاو من المخيم. ومن بعد سفر طويل وقفوا يرتاحوا في واحد السوبر ماركت، كانوا الناس شفروه كله، وكانت مخبيه فيه واحد المراه سميتها نورا هي وبنتها، حيت بنتها كانت مجروحه في رجلها وما لقاوش المضاد الحيوي الانتيبيوتيك، الجرح ديالها خماج. وملي هيرو شافت البنت حاولت تداويها. في الاول كانوا خايفين وكانوا غادي يهجموا عليها، ولكن ملي عرفوها باللي ممرضه ومسعفه خلاوها تداوي البنت. نرجعوا للغابه، ساره ويوريك نصبوا واحد الخيمه وساره مشات تصيد ما تاكل. كانت غادي تضرب واحد القنيه بالقرطاس ولكن سمعت صداع جيت الخيمه. ملي مشات لقات جوج شفارات عيالات كيحاولوا يشفروا الدوزان ديالهم، كانت غادي تصفيها ليهم ولكن يوريك خرج من مورا الشجر داير الماسك وجرى عليهم. الشفارات خافوا وهربوا. ساره غوتات عليه بسبب هاد الحركه ديالو وقالت ليه ما يعاودش يبان قدام حتى شي واحد. يوريك وافق وحيد الطرف من الموتور ديال الهليكوبتر ومشاو يبيعوهم في السوق السوداء في المدينه اللي حداهم باش يشريو موتور دراجه ناريه يكملوا بها الطريق ديالهم. ملي وصلوا للسوق يوريك بقى داير الماسك وبلا تماره بزاف لقاو موتور، وساره كانت كتقلب ولكن يوريك لمحات عينو واحد البنت كتشبه لصاحبته باط، هو يجري وراها في وسط الزحام وبقى كيقلب عليها. والبلاصه اللي وصل ليها كانت مقطوعه وكانوا فيها ضابطات عيالات رجعوا قطاع طرق من بعد ما تبدلت الدنيا. ملي شافوا يوريك بوحدو مشاو يشفروه وحيدوا ليه الماسك وتصدموا ملي لقاوه راجل، ولكن قبل ما يديروا ليه شي حاجه جات ساره وعجناتهم وخدات يوريك ورجعاتو للسوق وركبوا الموتور وهربوا من الضابطات. مشاو بعيد ونزلوا تحت واحد القنطره. ساره بدات كتغوت عليه وهو يقول لها راه كنقلب على صاحبتي باط، ولكن ساره تعصبات وقالت ليه الدنيا كامله مخربه وانت كتفكر في صاحبتك. يوريك تقلق ولكن كتم غدايدو حيت المأموريه اللي هما فيها اهم من التقلاب على باط. من جهه اخرى هيرو صام نورا وبنتها مشاو يرتاحوا في واحد الدار خاويه بالليل. هيرو كانت قادات الحاله ديال البنت شويه ولكن الا ما خداش الانتيبيوتيك غادي تموت. المشكله انه الفارماسي كاملين تشفروا وما بقاوش فيهم الدوايات. نورا كانت حزينه بزاف ولكن هيرو طمناتها ومشات تنعس. نورا ما جاهاش الناس، خرجت برا كتبكي. دقه وحده سمعت صوت ديال الخيل جايه جيس الدار اللي هما فيها. هاد الدار كانت ديال العيالات اللي راكبين الخيل، والرئيسه ديال هاد العيالات هزات على السلاح على نورا، ومن بعد دخلات وهزاتو على كل شيء. كانت غادي تصفيها ليهم كاملين، ولكن نورا لمحات وحده من صحاباتهم مجروحه في شي مدابزه وحالتها مكرفصه بسبب قرطاسه. نورا استغلت الفرصه وقالت لهم الا خلاوهم عايشين هيرو غادي تداوي صاحبتهم. المراه وافقات وهيرو حطات المريضه فوق الطبله وبدات كتعالجها.
هيرو كانت خايفة حيت ما كاينش الماتيريال، ولكن قدرات تخرج القرطاسة والمرا تشافات. الرئيسة ديال العيالات روكسين فرحات بزاف وداوهم معاهم لواحد السوبر ماركت كبير كانوا مخزنين فيه بزاف ديال السلعة المشفورة. ومن حسن الحظ لقاو الانتيبيوتيك وعطاوه للبنت نورا وعتقوا ليها حياتها. هنا يوريك وسارة وصلوا للشقة ديال اليسون، ويوريك دخل داير ماسك، اليسون يسحب ليها غير شي شفار وعطاتو قتله ديال العصا. في ديك المدابزه طاح الماسك، وملي اليسون شافت باللي راجل صدمات. دخلت ساره وقالت ليها باللي راه هذا ولد الرئيسه جينيفر وبغاتك ديري عليه ابحاث باش تعرفي اش وقع في هذه الدنيا. اليسون وافقت، ولكن قالت لهم باللي الاجهزه اللي غادي تحتاجها ما كايناش هنا في بوسطن، حيت الحكومه منعت الخدمه ديال الهندسه الوراثيه، وما كاين غير مختبر واحد في سان فرانسيسكو اللي فيه هاد الاجهزه ولازم يمشيو تما. ساره وافقت، ولكن مشات لواحد الجنب وهرسات الراديو اللي كتهضر منه جينيفر، حيت ساره ما كتثقش في جينيفر وكتثق في الرئيس القديم كثر، وكانت خايفه لجينيفر ترفض يمشيو لسان فرانسيسكو. واخا مشيتهم تما كانت مهمه على قبل المصلحه البشريه. داكشي علاش قررت تاخذ القرار من راسها. وملي يوريك شافها هرسات الراديو كذبات عليه وقالت ليه باللي الراديو خسر، وغادي نمشي نهضر مع جينيفر من راديو اخر ناخذ الاذن ديالها. يوريك ثق بساره، وساره خرجت برا باش تقاد الكذبه. في البيت الابيض جينيفر كانت مقلقه حيت ما قدرتش توصل لساره، كان يسحب ليها هما اللي ماتوا في الهليكوبتر اللي تفرقعات، ولكن المساعده ديالها قالت ليها باللي الهليكوبتر كانوا فيها غير جوج ديال الجثث ديال الطيارين. جينيفر فرحات وتقلقات في نفس الوقت حيت فهمت باللي ساره قتلت الطيارين على قبل السر ديال يوريك. ولكن الا كانت ساره كتقتل بلا ما تشاور، اش غدير في يوريك؟ في هذا الوقت جات ريجينا المرشحه الثانيه للرئاسه من بعد الرئيس اللي مات، كانت بغات تطير جينيفر وتولي هي الرئيسه، وبدات كتخطط وجابت كيمبرلي بنت الرئيس القديم للجهه ديالها. ومن جهه اخرى ساره مشات لواحد الدار باش تنفذ امر من الرئيس القديم بالتصفيه ديال المراه اللي عايشه تما. دخلت بالسلاح ولكن المراه قاوماتها وبداو كيدابزوا بزاف، وحتى وحده ما قدرت تغلب الاخرى، حتى طاحوا في الارض وكل وحده هزت سلاحها على الاخرى. من بعد الهضره بيناتهم ساره اكتشفت باللي هاد المراه حتى هي عامله، والرئيس القديم امرها تقتل المراه اللي في الدار. استغربوا بجوج ولكن ما عرفوش علاش الرئيس امرهم بهذا الشيء، والسر مات معاه. وفي الشقه ديال اليسون كانت كتلعب البلياردو مع يوريك وكتقول ليه باللي ما مأكداش واش غادي يلقاو سبب هذا الشيء اللي وقع في سان فرانسيسكو، ولكن ما عندهم حتى شي حل اخر من غير يكملوا في الخطه. هنا رجعت ساره وكتبات عليهم تاني باللي هضرات مع جينيفر ووافقوا يمشيو. خداو الموتور ديال اليسون وبداو الرحله. ما كانوش عارفين بلي جينيفر صيفطات عساكريه يقلبوا على ساره حيت خايفه على يوريك، وهما في الطريق بالليل شافوا ناس هازين الشمع وغاديين. يوريك تبعهم. ملي وصلوا يوريك حيد الماسك حيت البلاصه كانت عامره برجال متحولين جنسيا وكان يقدر يجلس على راحته. ساره جات وغوتات عليه، ولكن دقه واحده وصلوا العساكريه. ساره خداتهم وتخباو في واحد الكنيسه، ومن التصرفات الغريبه ديالها فهموا بلي راها ما هضراتش مع جينيفر وكتاخذ القرارات من راسها. اعتذرت منهم وقالت لهم باللي خافت جينيفر ترفض وانه السفر لسان فرانسيسكو ضروري. يوريكو واليسون تقنعوا بالهضره ديالها وسكتوا. من جهه اخرى هيرو كانت جالسه مع سام نورا وبنتها في المجموعه ديال روكسين، وبدات كتلاحظ باللي روكسين كتكره الرجال بزاف وكتبغي العيالات. وواحد النهار روكسين كانت كتهضر مع بنت نورا بواحد الطريقه باش تخليها تكره الرجال. نورا تعصبات عليها، ولكن دقه واحده سمعوا الانذار باللي كاينين ناس غراب جايين جهه السوبر ماركت. خرجوا ولقاو واحد المراه معها بناتها كتطلب المساعده من روكسين، ولكن روكسين رفضات حيت كانت كتعاطف غير مع اللي معاها باش يشوفوها كقائده. المراه ترجاتها تاخذ غير بنتها، ولكن روكسين رفضات حتى هي وجرات عليهم. نورا حست باللي روكسين تقدر تجري عليها حتى هي وبنتها، مشات لعندهم من بعد وخدات ليها اتاي. دقه واحده روكسين حيدات حوايجها ونورا تصدمات حيت روكسين كان عندها غير بزوله وحده. روكسين عاودت ليها باللي كانت في واحد الطائفه كيكرهوا الرجال والعيالات فيها كانوا كيقطعوا بزولتهم على قبل هذا الشيء. نورا استغربات ولكن وافقتها في الهضره على قبل مصلحتها ومصلحه البنت ديالها ومشات دغيا. هيرو حتى هي كانت مستغربه من الافكار ديالهم، ولكن كانت كتحاول تندمج معاهم، وهذا الشيء قلق سام حيت العيالات كانوا كيعاملوه خايب حيت هو متحول جنسيا. من جهه اخرى يوريك اليسون وساره كانوا في واحد الدار، واليسون قالت ليوريك يمشي يهضر مع ساره على البلان اللي وقع البارح بالليل في الكنيسه، حيت ساره كانت كتمشي وهي ناعسه وكانت غادي تنتحر. مشاو يهضروا معاها ولكن ما رداتش عليهم وقالت لهم يدخلوا في سوق راسهم. تقلقوا وقرروا بالليل يهربوا ويكملوا طريقهم بوحدهم ويخليوها. في البيت الابيض رئيسة الجيش عرفت بلاصتهم وقررت تهجم عليهم بالليل باش يشدوا ساره. ملي جينيفر عرفت خافت على ولدها ورفضات الهجوم، ولكن الرئيسة كانت صيفطات العساكر.
صافي. وبالليل وهما شاعلين العافيه في الغابه، يوريك واليسون كانوا كيحاولوا يهربوا، ولكن العساكريه وصلوا وبداو كيطلقوا القرطاس عليهم. يوريك واليسون جراو وتخباو كل واحد في بلاصه. ساره جات وقتلات كاع العساكريه وهرست كاع الاجهزه ديال الاتصال ديالهم. ملي يوريك شاف هاد الشيء اعتذر ليها وهي سامحاتو وقالت ليه باللي غادي توصلهم بامان ومن بعد يديروا اللي بغاو. ولكن ساره كانت عيانه بزاف نفسيا وما كانتش كتنعس مزيان. في الصباح وهما سايقين الطوموبيل ديال الجيش اللي شفروها، صارت دها النعاس وداروا كسيده كبيره خايبه وكلهم غابوا على الوعي في الطوموبيل. من بعد شويه اليسون فاقت وفيقات يوريك، ولكن ملي شافوا في بلاصه الشيفور ما لقاوش ساره. شافوا الطوموبيلات جايين من بعيد. اليسون حاولت تطلب المساعده ولكن الناس نزلوا هزوا عليهم السلاح. والعساكريه اللي جاو من الغابه رجعوا للبيت الابيض وقالوا باللي شافوا مع ساره راجل عايش وقرد. جينيفر حاولت تقنعهم باللي راه شافوه غير متحول ماشي راجل حقيقي، والناس تاقوا بالهضره ديالها. ولكن مارلا تاكدت باللي شافت راجل بصح في البيت الابيض وفي السوبر ماركت. روكسين مشات عند هيرو وبدات كتهضر معاه على الماضي ديالها، وملي عرفت انها قتلت راجل بدات كتغسل ليها دماغها باش حتى هي تكره الرجال وتتبعها. من بعد الكسيده يوريك فاق لقى راسو في واحد الدار بلا حوايج، وحده واحد السيده سميتها سونيا. تصدم ولبس حوايجو دغيا ومشى يقلب على الاخرين. لقى القرد ديالو في الصالون وحده شي عيالات. العيالات خرجوه للقريه برا، كانت هاديه بزاف والعيالات كيهضروا فيها مع بعضياتهم. وفهم الهضره ديالهم باللي راهم حابسين ساره واليسون في واحد الباتيمون، حيت كانوا جابوهم يداويوهم، ولكن يسحب ليهم خاطفين يوريك حيت ساره كانت كتضربهم بزاف. داكشي علاش حبسوا ساره في بيت واليسون في البيت اللي حداها. اليسون كانت كتدق باش تخرج، ولكن ساره كانت ناعسه وكتحلم بواحد الكوابيس من الماضي ديالها، باللي العائله ديالها ماتت في كسيدو. ومن بعد الناس خداوها وعذبوها وردوها آلة ديال القتل. ملي فاقت من الحلم لقات راسها محبوسه، بدات كتفكر في شي طريقه باش تخرج بها ولكن ما لقاتش. في البيت الابيض جينيفر كانت كتخطب في العيالات المعصبين برا. دقه وحده شافت واحد الوجه مألوف وطلبات منها تقرب ليها. طلعت بات صحيبته ديال يوري. بات قالت ليها باللي دارت كسيده من بعد ما دابزات مع يوري وكانت في غيبوبه في السبيطار. جينيفر دخلاتها لوسط البيت الابيض وقررت تخليها معاها، ولكن بان باللي بات عندها هدف اخر، حيت كانت كتسول كيمبرلي على السيستم ديال الامن وكيمبرلي مكلخه قالت ليها كل شيء. دقه وحده جات مارلا وعايرات جينيفر وقالت ليها باللي عارفه يوريك هو الراجل الوحيد اللي عايش. بات تصدمات ملي سمعت هذا الشيء، ولكن جينيفر قدت البلان. بالليل جينيفر مشات عند بات وسولاتها وعرفات باللي بات جايه غير تطمن عليها وغادي ترجع لعند صحابها. عنقاتها وخلاتها تمشي ومشات تنعس. وبما انه حتى واحد ما تاق بمارلا طلعت للسطح ورمات راسها وانتحرت. ملي كيمبرلي عرفات تعصبات بزاف وزيرات باش تطير جينيفر من الرئاسه. وفي القريه يوري قال للعيالات الحقيقه وخرج اليسون وساره، والناس فرحوا بساره وداروا حفله بالليل وكل شيء ناشط. يوريك عرف باللي هاد العيالات كانوا مسجونات وهربوا وعاشوا هنا. والنهار اللي من بعد نورا عرفات باللي روكسين غادي تجري عليهم من السوبر ماركت قريب. مشات عندها وروكسين قالت ليها باللي بغات عيالات كيكرهوا الرجال ماشي ام ضعيفه خايفه على بنتها. نورا تعصبات وقررت تقلب على شي حاجه تشدها على روكسين باش تبتزها وما تجريش عليهم. عرفات من مرة أخرى باللي روكسين كانت غير محققة وجابت الناس وعيشتهم عيشة زوينة، ففهمات باللي الناس كيحترموا روكسين أو كيطيعوها والابتزاز ما غاديش يقضي غرض. مشات عند سام باش يمشيو بجوج وسام وافق وكان باغي ياخد معاه هيرو، ولكن هيرو تعصبات ورفضات حيت روكسين غسلت ليها دماغها لدرجة أنها كرهت خوها يوري. سام بقى فيه الحال وقال لها راه كيبغيها، ولكن هي ما كانت شايفاه غير روكسين. مشى سام بوحدو بالليل وملي هيرو ساقط الخبر في الصباح تقلقات، ولكن روكسين تبتاتها تاني. بالليل في الحفله نورا كانت كتشوف بنتها وخايفه يجريو عليهم، ومن كثره الغدايد تسنات الناس ينعسوا وشعلات العافيه في الماكله كامله. الناس ناضوا كيجريو ولكن الماكله تحرقات وتا واحد ما عرف باللي هي اللي دارتها. غد ليه في الصباح وهما غضبانين نورا حاولت تقنع هيرو يمشيو يقلبوا على جينيفر، ولكن هيرو ديما رافضه. نورا مشات تجلس حدا البحر وهي مقلقه. لقات واحد الطوموبيل ديال البوليس وملي قلبات لقات فيها لاكار ديال روكسين وعرفت الحقيقه الصادمه. روكسين ما كانت لا محققه لا ستحمص، كانت مجرد موظفه عاديه في السوبر ماركت اللي هما جالسين فيه، وكانت كتكذب عليهم باش تكبر براسها. نورا مشات بتزاتها بهذه المعلومه وروكسين ما قدراش تجري عليهم. من جهه اخرى ساره كانت كتبرا وكتريني، ولكن الكوابيس مازال تبعها. العيالات داروا حفله باش يطلعوا لها المورال ويوري كان كيشطح. ساره مشات تشطح معاه. سونيا كانت مقلقه حيت بدات كتعجب بيوريك ومغياره من ساره. مشات عند ساره في الكوزينه وقالت لها كلام قبيح، ولكن ساره حكمت اعصابها بزز. في المجموعه ديال روكسين حيت الماكله قلات بداو كيهجموا على مجموعات صغيره ويشفروا لهم الماكله ديالهم. روكسين حسات بالمجهود وقررت يبقاو يشفروا من الناس هكا ويعيشوا في المغامره.
وفي البيت الابيض كيمبرلي قالت لريجينا باللي سبب انتحار امها هو يوري. ريجينا دارت اجتماع بالليل وضغطات على جينيفر حتى اعترفت باللي يوريك عايش. ما بقى حد تايق في جينيفر، وريجينا اعلنت راسها هي الرئيسه الجديده ديال الميريكان. بقى وحده بات وصحابها هجموا على البيت الابيض وشدوا اللي فيهم حيت كانوا شاكين بلي الحكومه مخبيه عليهم شي حاجه. وملي بات شافت جينيفر ما بغاش تاديها، ولكن ريجينا قالت انا هي الرئيسه. صحاب بات سولوها بزاف ديال الاسئله وما عرفاش تجاوب، ووحده من صحاب بات عطاتها بقرطاسه وموتاتها. بات تصدمات وشيرات لجينيفر تسكت وتبعها. من جهه اخرى هيرو فهمت بلي روكسين ماشي تال تما وقررت تخليها، ولكن كانت خايفه منها وعرفوا بلي كاين شي قريه قريبه فيها راجل عايش. روكسين قررت تمشي تقتلو، وهيرو ونورا اضطروا يمشيو معاها بزز منهم. وهاد القريه هي اللي كان فيها يوري، وهو كان في الدار مع سونيا. سونيا اعترفت ليه بالحب ديالها ليه، واخا هو كيبغي بات ولكن تجاوب معاها. دقه واحده سمعوا صوت ديال الخيل. روكسين دخلت للقريه وكتيري في القرطاس باش تموت يوريك، ولكن العيالات ديال القريه مع مجرمات قدام هزوا عليهم حتى هما السلاح وحاصروهم. ساره خدات الراجل المتحول وخرجت به وقالت لهم راه هذا هو الرجل الوحيد اللي كاين، وخداوهم ومشاو بهم للغاب. اليسون خدات يوريك وهربت به للغابه حتى هو. والعمده ديال القريه خرجت وهزات السلاح على روكسين، والناس تبادلوا القرطاس بيناتهم، والعيالات ديال روكسين وهربوا. وهي تعصبات ومشات جهه لابيسين. وعيرات نورا حيت هربات من المدابزه. نورا طار ليها الفريخ وعطاتها بقرطاسه وموتاتها. الناس فهموا باللي روكسين كانت غير كتستغلهم وما قالوا لنورا حتى شي لعبه. وفي الغابه هيرو كانت كتجري ورا يوريك وسونيا واليسون. وملي هيرو ويوريك عرفوا بعضياتهم باللي هما خوت فرحوا بزاف وكانوا غاديين عند بعضياتهم، ولكن سونيا ما عرفاتش هيرو باللي اختو، وهي تعطيها بقرطاسه في الدراع ديالها وطيحاتها من فوق العود. يوريك مشى عند هيرو باش يطمن عليها وقال لسونيا ما تعاودش تضرب. دقه وحده من العيالات ديال روكسين جات وضربت سونيا بقرطاسه على الراس وقتلاتها. يوريك تصدم حيت عاد بدا يبغيها، واليسون خداتو وهربوا. هيرو ضربات ديك المراه اللي ماتت الثاني، ويوريك نهار بالبكا في واحد البلاصه مظلمه على قبل سونيا. ساره جات وواساتو وعاودت ليه القصه ديالو، واليسون حتى هي جات وقرروا يكملوا الطريق ديالهم لسان فرانسيسكو. ولكن اش غادي يوقع تما؟ واش الدنيا غادي ترجع كيف كانت ولا لا؟ المسامحه بزاف، ولكن الفيلم ما جاوبش على هاد الاسئله حيتاش مازال ما داروش ليه الدوزيام بارتي. وكاين واحد النظريه علميه كتقول باللي الرجال غادي ينقرضوا في المستقبل حيت الرجال عندهم الكروموزوم ايغريك، والعيالات عندهم جوج كروموزومات اكس والايغريك. والايغريك الحجم ديالو غادي وكيصغر، الا صغر بزاف غادي يخسر، والرجال غادي ينقرضوا. ايوا اشنو بان لكم في هذه النظريه؟ واش بصح ولا لا؟ قولوا لي يا الدراري الراي ديالكم في الكومونتيرات. وهنا كتسالي القصه ديالنا اليوم. كنتمنى تكون عجباتكم. ديروا لايك، اشتركوا في القناه وفعلوا الجرس باش يوصلكم كاع الملخصات الجداد ديالنا. سلام.